الليجي. احنا بنتمرن في ضربات الجزاء من قبل ما نيجي، كل يوم في التمرين ما فيش تمرين عدى ضربات جزاء. فطبعا ضربات الجزاء ملهاش مقاييس، واللعيبه اللي ضيعت احسن من احسن اللعيبه اللي موجوده في العالم، وده وارد في كل حته. مش هقعد اقول بقى فاكره في كاس عالم كذا كان فلان النجم الفلاني ضيع، فطبيعي جدا ضربات الجزاء الترجيحيه ملهاش اي مقاييس لاي حد، لان فرصه التوفيق بتبقى عامل كبير مهم وطبعا التفوق بتاع حراس المرمى واجتهادهم بتفرق كتير. في الموضوع عايز اقول ان احنا لعبنا 21 ماتش دولي الحمد لله، ما خسرناش غير، يعني مش هحسب ضربات الجزاء النهارده، ما خسرناش غير ماتش واحد. ودي حاجه رقم قياسي بالنسبه لافريقيا كلها الحمد لله. يعني معنى كده بالنسبه للسؤال اللي كان الاخ اللي كان النيجيري سالني، فانت شايف منتخب ايه؟ فانا شايف ان المنتخب الوحيد يمكن قريب اقول على مستوى العالم ان يلعب 21 ماتش بهزيمه واحده. فالحمد لله انا راضي جدا وحاجه كويسه، وان شاء الله ضربات الجزاء او تحديدها انا مش زي ما ردنا لحضرتك، كلنا كنا بنتمرن عليها يوميا لو حضرت التمرين زي مع الاربعه الكبار، وناخد ممكن كان فرصه البطوله زي ما كنا ناخدها هنا كنا ممكن ناخدها في اي حته ان شاء الله. بشكركم جدا.